والزين ما كيقولش الحقيقه. فين ما قالش الحقيقه؟ ما قالش الحقيقة بعدا بديك المشاورة ديال الداخليه. انا ماشي حمق، انا جلست مع اوزين. دابا نعطيك les détails كيما كان. هادشي اللي بغينا. انا وعندنا واحد صديق ديالي كان معانا، واللي كانوا الكاميرات ديال ديك البلاصة فين كنا راه كلشي باين. كنا جالسين في hôtel Palais des Cerises في ازرو، تما فين اول مرة غنجلس معاه وغيقول لي هاد القضية ديال الداخليه. قلت له سي محمد، دابا شنو غنديرو في التكيه؟ راه زعما راه بغيت ندخل للبرلمان. بغيت ندخل للبرلمان. قال لي انت اللي كاين دابا، قال لي راه ما عندنا حتى واحد تما، وعندك الشعبية ديالك، وراه خدمت مزيان، وراك غاد.